مرحبا بك على جربة تي في، جربة ماجازين. يعيشك. مبروك صعود. بارك فيكم يا سيدي، وان شاء الله على الناس كل الصعود، على اولاد الجزيرة الكل وعلى الجرابه الكل، وماذا بيا بالله يعملوا واحباء جربه. اسمع، واحباء جربه في كل مكان. هكا محبين جربه في كل مكان، نطلب الفضل منهم يجوا يعاونوا الجمعية. راهي الجمعية في هزمه كبيرة، راهو فلوس ما فماش. يرحم والديكم، كان تحبوا الجمعية تقعد في ال nationale لازمكم توقفوا معاها وتجوا تساندوها وتعاونوها. شنو احساسك اليوم؟ احكي لنا شوية عن احساسك. والله يا خويا باش نقول لك، انا اليوم في الخدمة ونخدم كل مهبول في الشط. ايه، تبعت الماتش؟ تبعت الماتش خويا على الراديو، بفضل الله والحمد لله. خسرنا شوية، فردنا شوية والحمد لله. يعطيك الصحة. الحمد لله يا ربي، الحمد لله ورجولية وربي. اسمع، وما ننسوش المحبين جمعية جربة اللي توفوا، منهم علي عنان رئيس جمعية، ولزهر البلاغجي الله يرحمه، ناصر المعزول، هذول كانوا كلهم يتبعوا في الجمعية وكلهم ولاد الله يسلم. علي عنان الله يرحمه ويسامحه ونهديها.